ايش عجب اختارت بيبسي الماكينة مو بيبسي بغداد؟ اطيب. هسه تبين هم عندهم بيبسي بغداد. مجرش يطلع علامة بيبسي بمطعم Red Chicken. راح اخليك اياها بصينيه. شوف شلون قبقهن. هذا خير واحد وقصب. يلا مطعم Red Chicken حميد عندهم بيبسي مال ماكينة ما مطروق. اعطيه صينية لحميد.